La myasthénie est une maladie qui est auto-immune, c'est-à-dire c'est une maladie qui est induite par l'immunité de هذاك الباسيون. D'accord, يعني l'immunité تاع هذاك الباسيون هي اللي راح يديرنا في هاد لا مالادي اللي هي un blocage des récepteurs de la plaque motrice par des anticorps anti-récepteurs de la sticoline. La plaque motrice par quoi est composée par la composante présynaptique ومن بعد عندنا l'espace synaptique ومن بعد la composante postsynaptique. وفي هاد لا myasthénie تصرا في les jonctions neuromusculaires, c'est-à-dire عندنا نيرون بعد عندنا الاسباس سينابتيك وبعد عندنا الميوسكل. ايا هذاك النورون غادي ليبيري لاسيتيكولين باش هذاك لاسيتيكولين كي غادي فاساتاشي او ريسبتور تاع الميوسكل. هذوك لي ريسبتور تاع الاسيتيكولين كي يلصق فيهم غادي يدير لنا ستيمولاسيون تاع الميوسكل اي كونتراكسيون. دونك هاد لا مياستيني مالدي كي اوتو ايمون يعني الكور تاع الباسيون غادي يصنع دي زونتيكور كونتر لي ريسبتور دو لا بلاك موتريس، يعني لي ريسبتور تاع اللي راهم جايين في لي ميوسكل. وكي صرا هذا كي صرا هذا كي تصنعوا هذيك الزونتيكور هادي هما اللي غادي يلصقوا في هاد الريسبتور تما الاستيكوني ما غاديش يلقى وين او il va s'attacher. Donc c'est un bloc qui est postsynaptique, يعني صرا في les récepteurs en postsynaptique où la responsabilité تاع التيموس est importante. يقولك باللي التيموس تيمون c'est-à-dire tumeur تاع التيموس سواء كان بينه ولا ماله في كاع لي كا في 80% pardon في 80% دي كا غادي اندوينا la myasthénie. Pourquoi? Parce que هذاك التيموس est composé تيموم هذاك pardon est composé des cellules qui sont appelées des synomyoïdes. معناتها السينوميويد معناتها راهي composé معناتها composé de fibres musculaires. هنا حوست عليها كي لقيتها une cellule myoïde, c'est-à-dire qui est qualifie les tumeurs myoïdes معناتها qualifie les tumeurs composées de fibres cellules ou bien fibres musculaires. Donc les cellules myoïdes sont composées de fibres musculaires de fibres musculaires. هذوك les fibres musculaires donc منهم des cellules musculaires دوكا غادي باينه عندهم دي ريسبتور تاع لاسيتيكولين. دونك كي راهي تتفورم هذيك التيومر راه الكور تاعنا غادي يحاول يجيري هاد لا سيتوياسيون يسيي باش يسلك لورغانيزم تاعنا. دونك شنو غادي يدير؟ غادي هذوك لي سيلولي ليمفوسيت بي غادي يليبيرو دي زونتيكور انتي ريسبتور اللي راهم في لي سيلول ميويد باش هما يقضوا باش يديروا ديستركسيون تاع لي سيلول ميويد وتاع التيمور. دونك غادي كي يصنعوا هذوك لي زونتيكور انتي ريسبتور تاع لي سيلول ميويد غادي او ميم طون غادي هذوك لي زونتيكور غادي يروحوا يسقوا في لي ريسبتور تاع لي بلاك موتريس entraînant la stimulation entraînant donc غادي بلوكو les récepteurs de la jonction neuromusculaire. Le thymus serait une source de la production تاع هاد les anticorps par les lymphocytes B. Elle touche l'adulte jeune, يعني هي touche surtout l'adulte jeune entre 20 et 30 ans, mais elle survient à tout âge. Elle est plus fréquente chez la femme que chez l'homme, 3 femmes pour 2 ans. À partir de 60 ans elle est plus fréquente عند l'homme. يعني عند la femme تجيها généralement كي يكون عندها l'âge تاعها inférieur à 40 ans. عند l'homme non, à partir de 60 ans. La physiopathologie كيفاش تصرى هاد la myasthénie عندنا soit par une libération insuffisante تاع l'acétylcholine. Donc la myasthénie c'est une faiblesse musculaire qui est causée par le fait que l'acétylcholine ماهوش يستيمولي les cellules musculaires. Donc كيما عندنا شحال من كوز قادره تصرى بسبب هذه soit ما l'acétylcholine ما غاديش يتليبيرا insuffisamment soit راهي تنقص لا سونسيبيليتي. هي ماشي لا مياستيني ماشي كاع عليك بسبت لي زونتيكور بسبت لي زونتيكور انتي ريسبتور قادر بسبت هذيك ليبراسيون انسوفيزونت باسكو هذاك لاسيتيكولين هو اللي ماهوش يتريبيلا. داكور diminution de la sensibilité de la membrane postsynaptique à l'acétylcholine. هنا هذا الزياده est dû au synthèse تاع لي زونتيكور. هنا راه كاين l'acétylcholine suffisamment mais راه لي ريسبتور sont bloqués. Un excès de cholinestérase qui hydrolyse l'acétylcholine. Aussi la cholinestérase هذه شدير هذه انزيم اللي كي يخدم الاستيكولين كي يلصق في ريسبتور دي ستيمولاسيون تاع المسكل تيسيي دير ديستركسيون تاع الاستيكولين باش ما يعاودش يقعد غيستيمولي في هذاك المسكل. دونك هذا الرول تاع الكولينستيراز. اذا كان عندنا اكسي راه غادي يصرى لنا ديستركسيون اكسيسيف تاع الاستيكولين. هي الاستيكولين كي يصرى ديستركسيون غادي يعاود يرجع لا فونت بريسينابتيك ويعاود يتسينتيزا ويرجع هذوك لي كومبوزي يعاودوا يتسينتيزاو يرجعوا استيكولين يقعدوا في هذوك لي فيزيكول. بصح اذا كان عندنا اكسي تاع كولينستيراز غادي الاستيكولين ينقص بزاف. اوسي هذا الشيء راه يدير لنا مياستين. لا كلينيك كاسكون فوا في لا كلينيك في لي سيمبتوم برينسيبالمون هي لي مسكل لي بلو توشي هما تاع لا فاس
هذه اون جينيرال. مي لي ميسكل الاخرين ثاني قادر يكونوا توشي. عندنا الحاجه الاولى غادي نشوفوها ستان ديفيسي موتور اللي يكون فاريابل دون لو طون، فاتيغابيليتي ولا فينومين مياستينيك. يعني مياستينيك كي تسمع مياستينيك معناتها فاتيغابيليتي ولا فيبليس مسكولار، يكون فاريابل ماشي طول طون فيبل، ماشي صاي واحد تقبضه تما يقعد طول طون فيبل، راهي تكون فاريابل. ستون فاتيغابيليتي فلوكتويونت، هذا هو لو مو فلوكتويونت، يعني تزيد تجي ولا تزيد واحد كي يكون قاعد نورمال ما يكون به والو، بعد كي يدير في ليفور غادي تقبض هذا لا مياستيني، وبيان تكون قبضتها تعاود تزيد على ليفور. مي ماشي طول طون الي فلوكتويونت سو مانيفيست ديريكتومون دون لي ميسكل ميز اون اكسيون او كور دو ليفور ولا ا ديستانس. يعني ماشي شرط غير هذوك لي ميسكل اللي دار بهم ليفور هما اللي غادي يصرا لهم فاتيغابيليتي. بعد غادي نشوفوا في هذوك لي زيبروف تاع لا كلينيك، في لا كلينيك غادي نشوفوا باللي ماشي شرط هذوك لي ميسكل برك باغ اكزومبل هو خدم بالبغا تاعه بصح قادر لي ميسكل اوكيلا غادي هما ثاني ينظروا داكور. دونك ال اوغمونت اون فان جورني، يعني هاد لا مياستيني لا فيبليس غادي تزيد اون فان جورني وتنقص في لا ماتيني سو كوريج او روبو، يعني كي يريح خلاص غادي تكوريجي. سو ديفيسي موتور سيليكتيف ما يجيش بكاع لي ميسكل تاع الكور. قلنا يفضل il préfère لي ميسكل تاع لا فاس اوسي لي ميسكل تاع لا سينتور سكابولا ولي ميسكل اكسيو لي زيكستونسور دي ترومب. عاملين هذا لي ميسكل اكسيو لي يعني قلنا تقبض لي ميسكل سكابولا تاع لا سينتور سكابولا زيكستونسور دي ترومب، و اوسي لي ميسكل تاع لا فاس، يعني سورتو لو تاع لوي لوربيكولار دو لوي و تاع لا ماستيكاسيون اكسيتيرا. دوك تجي هذه تاع لي زيكستونسور دي ترومب. لي ميسكل اكستونسور دي ترومب هما هادو كيما راك تشوف في ليماج. دوك تعاود تبان هنا باغ اكزومبل عندنا هذا الايبينو، عندنا الاليوكوستال، عندنا اوسي هنا في هاد ليماج عندنا تشوف هذا ليبينو دو توراكس لون ايبينو، وعندنا لو لون دورسال اوسي والاليوكوستال. هادو هما لي زيكستونسور دي ترومب، يعني غتكبر هذا لي ميسكل اوسي تاع لا فاس وتاع لا سينتور سكابولا داكوغ صح. موراها عندنا الامبتوزيس، موراها عندنا بتوزيس اللي يكون اونيلاتيرال اوديوش. معناتها بتوزيس معناتها العينه تهبط عندنا كيما هاد ليماج كاش كي فا مونطري هاد ليماج هذه ولا هذه، يعني عينه غادي تهبط. هذه معناتها بتوزيس، يعني هذاك الجفن العلوي غادي يهبط ويولي يبان هكا، هذا هكا يولي تبان لافاس. اسونسيال عندنا امبتوزيس اللي يكون اونيلاتيرال، يعني غادي يجي غير في عين واحده، ومن بعد كي تاغرافا لا مالادي غادي سو بيلاتيراليزي. ابيتيالمون يكون اسيمتريك، يعني يكون غير في عين واحده ابيتيالمون اسوسي هيبر كونتراكسيون تاع الميسكل فرونتال. هنا جي با كومبري بوركوا ليبر كونتراكسيون هي اللي دير لنا هذا البتوزيس، مي الميسكل فرونتال راه يكون فوق لوي ديريكت. تسمى قال لك ليبر كونتراكسيون هي اللي راه غادي دير لنا ماشي هي اللي راه دير لنا البتوزيس، بصح يكون اسوسي معاه. peut changer du côté d'un jour ou l'autre. يعني باغ اكزومبل تكون اليوم تكون في لا غوش ومن بعد غدوه تولي في لا دروات اكسيتيرا، وهذا الشيء تري ايفوكاتور. يعني بتوزيس ا باسكول، هذه عقلوا ليها مليح. بتوزيس ا باسكول شي معناتها غادي في نهار يجي في لا غوش وفي نهار يجي في الدروات، ما نشوفوش غير في عين واحده، ما يقبضش غير عين واحده. هذا ستيم بتوزيس ا باسكول. كيشوف ا باسكول ما تنعرفوا اللي بتوزيس راه دو على مياستيني. اوسي عندنا لا ديبلوبي كي لو بلي سوفون انترميتونت، يعني متقطعه، خطره تجي خطره ما تجيش. بتوزيس اي ديبلوبي يزيدوا لنا با لا فاتيغ، كي تاهي هذيك لا بيرسون غادي تزيد لها بتوزيس ديبلوبي معناتها فيزيون دوبل. لا لوميير اوسي كي نشعلوا عليه الضوء، ولا الفيكساسيون ديال اوبجي كي سي فيكسي كاش اوبجي باردون. لا ماسكولاتور بوبيلير اي اندم، يعني هي الديبلوبي غادي تزيد في لا فاتيغ. هنا غادي نشوفوا قالك لا ماسكولاتور تاع البيبي تكون اندم، يعني كاين لا بيبي كاين هذو لي ميسكل اللي يكونوا لداخل في لو كيما هذو، يعني جايين لداخل في لا بيبي، هذو ما غاديش يتوشوا لي اندم. مي الماسكولاتور تاع لوربيكولا، يعني منها اللي غادي يتوشا هو لوربيكولا تاع لي بوبيير، يعني هذاك اللي جاي اوتور دو لو، هذاك اللي غادي نشوفوه اوتور اوتور دو لي هو اللي غادي يتوشا. هنا اش قالك لا ماسكولاتور بوبيلار انترن اتين تاع لوربيكولار دي بوبيير الون بروغريسيفمون او ريلاشمون باسيف، يعني مع الوقت هذيك لوربيكولار غادي صار ان ريلاشمون توتال اي باسيف. هنا دوك تجي
هذا لوربيكولا تاع لي بوبيير. هنايا راه يكون اوتور دو لوي، عندنا فيه 3 بارتي، فيه 3 بارتي. هذا لوربيكولا تاع البوبيير عندنا اون بارتي سوبيريور، بعد عندنا اون بارتي اللي جايه في الميليو راح تبان هنايا. عندنا اون بارتي سوبيريور كي ميسكل اوربيكولار اوربيتال، عندنا ان ميسكل اوربيكولار بريسبتال اي ميسكل اوربيكولار بريتارسال. هذوما لي بارتي تاع الميسكل اوربيكولار، هذا هو اللي يكون بلوز اتان. وراها عندنا تروبل تاع لا فوناسيون ساكسونتي كور دون كونفرساسيون، يعني تاع الهضره كي غادي نهضر معاه غادي يبانونا لي تروبل تاع الفوناسيون. شنو هما هاد لي تروبل؟ عندنا الفوا غادي تبدا تنقص بروغريسيفمون، تبدا تصيبوها تنقص يعني مع الكل هذا نورمال، بعد الفوا تاعها غادي تنقص، بعد ترجع نازوني. نازوني معناتها كل واحد يهضر بنيفه كيما هكا، يعني لا فوا سيتا بروغريسيفمون دوفيان نازوني، هذه لا فوا نازوني. ومن بعد عندنا انونتيليجيبل، معناتها غير مفهومه، معناتها هو راه يهضر، هو راه فاهم واش راه يهضر، راه فاهم الكونفرساسيون، ما حنا كي راه يهضر ما غاديش نفهموه وبوي افون بعد ما يوليش قادر كاع يهضر. موراها عندنا لي تروبل تاع لا ماستيكاسيون. لي تروبل تاع لا ماستيكاسيون غادي يبانوا لنا او كور دي روبا، يعني كي غادي ياكل ماستيكاسيون تاع المضغ، كي غادي ياكل غادي يبانوا لنا لي تروبل. شنو هما هاد لي تروبل؟ غادي يولي ما يطيقش الماشوار انفيريور، ما يوليش يطيق يشدها، تولي تبان غولاشي تماما. كي يجي ياكل خاصه حتى هو يشد الماشوار تاع انفيريور، يعني المونديبول. تروبل تاع ديغلوتيسيون يعطونا يعني لاتين تاع لي ميسكل تاع لي ميسكل سيرتو تاع الفارنكس، غادي يديروا لنا يخلو يصرى ان روجي تاع لي ليكيد بار لو ني، يعني هذا الشيء غادي يديرونجيه في لاليمونطاسيون. وفاسياتون سوفون اسوسيي تروبل بيلبر، يعني شنو هما لي فاسياتون، شنو هما لي تروبل بيلبر راح نشوفوهم هنا. فاسياتون معناتها غادي يبان وجهها عيان، يعني كاع عينها هابطه كيما هكا، ويبان كاع غولاشي، يعني وجه تاعه لا فاس تاعه تبان غولاشي. ولي تروبل بيلبر شنو هما؟ تروبل بيلبر غادي هنا دايرين ديفينيسيون، نرجع هنا. تروبل بيلبر معناتها اتين تاع المسكل بيلبر، عندنا هي تبدا بار ان غران فيرتيج اي سو ترادوي دو كوتي اتين بار ان سيندروم سيريبرالو. دي تروبل دو لا سونزي هنايا اللي هنا تاع النير بيلبر، مي في المياستيني اوسي غادي يتوشاو، يعني كاين لي نير بيلبر كاين لي مسكل بيلبر. كي توشاو هذه نير بيلبر غادي يصراو لنا دي تروبل تاع لا سونسيتيفيتي دو لا فاس افيك انسوسيبيليتي دو لا كورني اكسيتيرا، باراليزي تاع الفارنكس. هنا كي توشاو لي مسكل تاع الفارنكس ولا رينكس والفوال دو بالي وانسيدون فيستيبولو، يعني هذا هو كاع سيندروم بيلبر غادي يصرى لنا اوسي في لامياستيني. كي نشوفوا شنو هو السيندروم بيلبر غادي يبان لنا هنا في هذا لا فيديو، غادي تبان لنا لا فوا انونتيليجيبل اللي قلت لكم عليها. وصرانا في السيندروم بيلبر عندنا اون باراليزي لابيو غلوسوفارنجي اتروفي لانغوال، يعني تاع لابيو معناتها تاع لي ليفر تاع الاتروفي تاع لا لونغ. عندنا اون باراليزي تاع غلوسوفارنجي تاع الفارنكس ولا رينكس. داكور في لا فيديو هاد لا فان راه كي تبدا تهضر غادي تسمعوا لا فوا تاعها كي انونتيليجيبل، يعني هي تهضر بصح ماناش نفهموا واش راهي تهضر. C'est l'émotion. Alors, qu'est-ce qui vous gêne Eh là? bien, je suis gênée dans mon élocution Oui. qui est dense et puis on me comprend, dis-tu, mais ça me gêne tout de même. Hein. Et elle est dans de parler peut-être normalement, mais j'avais une très très bonne élocution. Voilà. Et depuis quand? Depuis peut-être 98, 97. Ça se fait 97. Donc un an. Fin 97. Environ un an. Oui. Hein, puisqu'on est début 99, Oui. fin 97, ça Oui, fait... c'était au mois d'août. D'accord. Mois d'août 97. Août 97. Oui, parce D'accord. que Donc un peu plus d'un an. Êtes-vous gêné pour avaler, madame? je mange seulement, j'évite de manger de côté, par exemple, encore je lâche petit, mais Les liquides vous font tousser? quelquefois, oui, ça dépend. D'accord. Si je suis stressée, D'accord. Pouvez-vous ouvrir la langue? La bouche, pardon. oui, Oui. Allez-y, ouvrez la bouche. D'accord. Pouvez-vous tirer la langue?
هنا راح تبان لا تروفي لانكوال. من بعد كي غادي يقول لها بدي تحركي لا لونغ تاعك اغوش يا droite غادي ما تقدرش تحركها مليح، غادي تحس يعني تحركها غير شويه ماشي كاع لا فيتاس هذيك اللي عاود نرجع هنا. Pouvez-vous la bouger très vite à droite et à gauche? La tirer et la rentrer très vite. D'accord. Voilà, ne la tirez pas, mais ouvrez bien la bouche. Tirez-la. Gardez-la tirée. Oui. Donc ça c'est concernant syndrome bulbaire اللي غادي نشوفوه عند لي باسيون مياستينيك. باردون هنا عاودت صراحت هذا السيندروم bulbaire راح نشوفوه اوسي عند لي باسيون مياستينيك، هي اتين تاع لي موسكل bulbaire سورتو تاع الفارنكس اللارynx اي اوسي لا لونغ اكسيتيرا، تصرا اتروفي تاع لا لونغ اكسيتيرا باغ ديفيسيت تاع لي كونتراكسيون تاع لي موسكل تاع هاد لي ريجيون. موراها عندنا لي تروب الصحه هذه فاسي اتون، بعد عندنا الفاتيكابيتي تاع لي موسكل سيرفيكو يعني سورتو تاع الكو اي على لوريجين دون شوت تاع لا تيت اون افون، يعني غادي لا تيت شوفها بونشي اون افون افيك دولور سيرفيكال هي ان فينومين دو كونتراكتيون. L'atteinte peut conduire à une décompensation ventilatoire rapide، يعني هذا لا مياستيني غادي توشينا لي موسكل ريسبيراتوار، دوك دينا ديتريس ريسبيراتوار ما غاديش يولي يطيق يتنفس، ديسبني ما يوليش يطيق يتنفس، دونك سي ان سين دو غرافيتي كي نيسيت ميز ا كونديسيون. لي سين نيجاتيف شام هما عندنا اللي ما غاديش نلقاوهم في لامياستيني، سين كان دي سين ما غاديش نلقاوهم في لامياستيني كيما لاميوتروفي، يعني لاميوتروفي لي موسكل ما غاديش راهم اميوتروفي داكور. وكاين اتروفي تاع لا لونغ هذيك السيندروم bulbaire مي لي موسكل اللي غادي توشا ما غاديش صارهم اميوتروفي، ما غاديش يصراو دي فاسيكولاسيون ستادير دي كونتراكسيون رابيد، ميساج دي موديفيكاسيون ديال تاع لي ريفلكس اوستيوتوندينوميت موديفوج غادي يقولوا نورمال هاد لي روت، وما كاش دي سيني سونزيتيف ولا دي تروبل سفنكتيريان. يعني في السيندروم bulbaire حنا كشفنا كاين دي سيني سونزيتيف اي موتريس. حنا في هذا لاتينت راهي توشينا لي موسكل، تسمى ما غاديش توشي لينا، تسمى راه عندنا اتينت موتريس سولمون. ومن بعد عندنا دي مكاش دي تروبل سفنكتيريان اوسي مكاش. ليكزامان كلينيك يعني لا موسكولاتور تكون بلي توشي هي تاع لا فاس لي موسكل اكسيو والسانتور سكابولير. عندنا ليكزامان كلينيك كيفاش غادي نكتشف بلي عنده مياستيني الفينومين مياستيك تاع فيبليس اباري اون اوتيليزون تاع دي تيست دو ريبيتيسيون، يعني غادي نقول له دير دي موفمون ريبيتي، هنا غادي نشوف لاغرافاسيون تاع لي سين، هنا نتاكد بلي عنده مياستيني. كوم باغ اكزومبل لابدكسيون ريبيتي تاع البغا كيما هنايا في هذا الفوتو نقعد نقول له يطلع ويهبط في ذراعه، غادي من بعد نشوف هذيك الذراعه اللي خدمته يعيا بزاف بارابور صارت فيه فيبريس بزاف بارابور الدوزيام اللي ما دار والو. لوكلوزيون اوفرتور تاع لي بوبيير غادي نقول له يبلع ويحل عينيه، ولا لا فيكساسيون لاتيرال ولا كي يقعد يخزل الفوق بوندون لونطون، هنا غادي تزيد تاغرافي له الديبلوبي، ولا كي يولي قاعد غير يدير فلوكلوزيون اوفرتور تاع لي بوبيير غادي تاغرافي له البتوزيس. ليكزامان قادر يكون نورمال، يعني قادر ندير كاع هاد ليكزامان ونصيبه بلي نورمال ما صرالها كاع حتى اوكان سيني، بصح هذا الشيء ما يكسكلوش بلي كان مياستيني، باسكو لي سيمبتوم راهم انترميتون بادو. هاد لي سيمبتوم انترميتون معناتها قادر انا ندير له اكزامان في بيريود ما يكونش عنده هاد لي سيمبتوم، يكون في بيريود اللي تكون انتر كريتيك. بيريود انتر كريتيك معناتها اونتر لي كريز، كريتيك معناتها جايه من كريز، اونتر لي كريز كيما كريز ايبيليبسي كان كريز مياستينيك. دونك في البيريود انتر كريتيك ما يوليش يبانوا لي سيمبتوم باسكو ال ايفولي بار بوسي، راه نشوفوا بلي ال ايفولي بار بوسي. دونك عندنا في اونتر دو بوسي ما كان ولا سيمبتوم، تما قادر ندير اكزامان ما نصيب والو، هذا الشيء ما يكسكليش بلي كاينه مياستين. على من بعد غادي نروحوا لي زيكزامان كومبليمونتير نشوفوا كيفاش نكتشفوها. لي زارغومون كلينيك كيفاش غادي نكتشف شحال لي رياكسيون اللي غادي نديرهم. عندنا دو رياكسيون اللي هما دو ماري وولكر و تاع اوغلاسون. لي رياكسيون دو ماري وولكر الي تري افوكاتريس مي انكونستانت، يعني مي ذاك غادي يبان فيها السيني
مي يبان بوزيتيف مي داك ما غاديش يبان. ميزون بلاص دان بغاسا، يعني غادي نحط البغاسا في البغا تاعي، البغاسا هو اللي نقيسو به لا طونسيون، غادي نحطها في البغا تاعي ونقعد نغونفلي جوسكا ديباسي لا بريسيون سيستوليك، يعني كل يعني ندير ندير في بريزون تاع دو طونسيون فلا او ميم طون راني قاعده نغونفلي فيه، وفي هذاك البغا راني نقول له يقعد يحل ويبلع في يديه موفمون دوفيرتور، فيرميتور تاع البواني تاع يده جوسكا ان بويزمون، يعني حتى هو اصلا ما يوليش قادر يتحرك. ومن بعد غادي ندي غونفلي رابيدمون هذاك البغاسا، غادي نشوف باللي روتونتيسمون ديستونس ماركي بار لاكسونتياسيون ديال بتوزيس، يعني بتوزيس ما يكونش يبان في عينه. كي ندير هاد لي بروف غادي يجي بتوزيس، يعني هنا قلت لكم باللي هاد لي موسكل هاد لي فور غادي يدير اتنت سوا تاع الموسكل اللي راهم كونسيرني بار لي فور، ولا دي موسكل ا ديستونس. تما هنا راني عيطت البغا تاعه بصح البتوزيس موسكل تاع لوي هما اللي راهم تشوشيو اوسي. تيستو غلاسون هنا كي نشوف هذا السيني معناتها نعرف بلي عنده مياستيني الي تريز هاد لا رياكسيون تريز فوكاتريس. تيستو غلاسون معناتها نبدا لا غلاس ان غلاسون سور لا بوبيير تكون فيرمي، لا بوبيير اللي يكون فيها البتوزيس نبلعها وندير 4 دورون 4 مينوت ونحط لا غلاس. غادي نشوف بلي بتوزيس غادي يروح ترانزيتوار، يعني بوندون اون بيريود دو طون غادي يروح له هذاك البتوزيس. اوسي عندنا دي زارغيومون فارماكولوجيك، عندنا دي زارغيومون كلينيك، يعني هنا بلي رياكسيون كلينيك عندنا زارغيومون فارماكولوجيك. فاش تاكد بلي ميديكامون بلي عنده مياستيري راح نعطيه نيوستيغمين ولا بروستيغمين. هذه سي سبستانس غادي نعطيه 1 à 2 امبول بار فوا سوكوتاني، يعني نعطيه انجكتيو بار فوا سوكوتاني هذا نيوستيغمين. نيوستيغمين شي يدير هذا هذا يبلوكي لاكسيون تاع الكولينستيراز. الكولينستيراز شي يدير هو اللي دينا ديستركسيون تاع لاستيكونين. دونك كيما تصراش ديستركسيون تاع لاستيكونين باسكو انجكتينا نيوستيغمين، هذاك لاستيكونين غادي يزيد اوغمونتي. تسمى كي يزيد اوغمونتي غادي كوميم تصرا لا كونتراكسيون تنقص هذيك لا فاتيغابيليتي باسكو راه كاين بزاف لاستيكونين. اذا هذا الباسيون كي درت له النيوستيغمين ونزيد له اوسي 0.5 ملغ داتروبين باسكو علاه باسكو لاستيكونين كي غادي ندير هذا النيوستيغمين غادي يزيد لاستيكونين عنده دي زيفير اخرين ما عندهاش غير في لا بلاك مونتريس، عنده في الانتستان وفي الكور اكسيتيرا. غادي يدير لنا براديكادي، عندنا دي ينقص لنا تونيس انتستينال ويزيد لنا لي سيكريسيون برونشيك اكسيتيرا، عندها شحال من افي. وكان كي غادي ندير له البروستيغمين بالنيوستيغمين نزيد له معاه لاتروبين، غادي نشوف باللي صرات ريغريسيون ولا ديسباريسيون تاع لي سين نورولوجيك اللي شفناها في المياستيني، يعني بتوزيس سورتو بيوتوزيس. غادي يكون عندها بتوزيس كي ندير له نيوستيغمين بوندون غير 30 مينوت، يعني ما غاديش تطول، غادي نصيب باللي راح له البتوزيس. سورتو غادي نشوف باللي البتوزيس راح، هنا نعرف باللي راه مياستيني. هذا سي ان ارغيومون كي ان غرو انتيري دياغنوستيك، اوسي راح نديروه من بعد تشوفوه في التريتمون، يعني هذا غادي نستعملوه في التريتمون سيمبتوماتيك. موراها غادي عندنا ليفوليسيون الي كرونيك، يعني ماشي ايغو، يعني غير بشويه كل خطره تزيد كل خطره بروغريسيف بار سوكسيسيون ايريغولير تاع لي بوسي اي دو ريميسيون. هذه لا مالدي ايفولي بار بوسي كيما سكليروز اون بلاك، يعني تجي بوسي يعني يبداو يبانوا لي سيمبتوم اكسيتيرا. هذو كاع لي سيمبتوم يبانوا بعد غادي يريح، تجي واحد البيريود غادي يريح، بعد خطره جايه غادي تعاود تجيه بوسي تكون لي سيمبتوم يكونوا غراف بارابور البوسي الاولى اكسيتيرا. اشاك فوا غادي يتاغرافيو لي سيمبتوم. وعندنا بين شاك بوسي و اوتر كاين دي بيريود انتركريتيك ما يبانوش فيها لي سيمبتوم ديفيسيل ا شيماتيزيا بريفوار، ما غاديش يبانوا نيشان هاد لي سيمبتوم. ريسك فيتو بوسي كاين ريسك فيتو باسكو لي موسكل ريسبيراتوار و الاوروفارyngeal اكسترا كاع راهم يكونوا اتان du fait des crises myasthéniques se manifestent par des troubles respiratoires dyspnée et encombrement. C'est un encombrement bronchique les radis بلعنا la respiration. L'évolution fatale se produit dans plus de 2 tiers des cas، يعني 2 tiers des cas غادي يموتوا بسبب هاد la maladie malgré la réanimation. Effet de grossesse variable mais risque d'aggravation، يعني la femme اللي تكون عندها مياستيني فام اونسيت مياستينيك هنا لي زيفي اللي يصراو لها يكونوا فاريابل مي غادي تاغرافا دون 30% دي كا اون بوست بارتوم، يعني ابري لاكوشمون. كاين سون لي زيكزامبل با كلينيك نكونفيرمي بهم مون دياغنوستيك. عندنا لا بيولوجي. La première des choses, il y a la biologie. La biologie غادي نحوس ندير دوزاج تاع لي زونتيكور انتي ريسبتور دو لاستيكونين، يعني هذوك هما اللي راهم دايرين بزاف لا مالادي بريزون. يعني هاد لي زونتيكور كي غادي ندير دوزاج 80% من لي مالاد راه عندهم هاد لي زونتيكور، يعني لا مياستيني سورتو دو ا سي زونتيكور افيك مياستيني جينيراليزي. يعني لي مالاد اللي يكون عندهم مياستيني جينيراليزي في كاع لو كور تاعهم 80% عندهم هاد لي زونتيكور انتي ريسبتور دو لاستيكونين. 50%
ملي مالاد اللي يكون عندهم مياستيني غير اوكولار، باسكو كاين فورم كي راح نشوفها غير تاع لي ميسكل اوكولار غير تاع العينين، 50% منهم راح نصيب عندهم هاد لي زونتيكور اونتي ريسبتور دو لاسيتيكوني. داكور. موراها عندنا لونتيكور اونتي ماسك. ماسك معناتها ماسا سبيسيفيك كاينيز. هذا ماسا سبيسيفيك كاينيز هذا هذه ستون بروتين اللي تعاون في السينتيز تاع لي ريسبتور دو لاسيتيلكونين. داكور. ما هذا ماسا كاينيز ماسا سبيسيفيك كاينيز. هذا ماسا سبيسيفيك كاينيز كاين دي باسيون اللي عندهم دي زونتيكور اونتي هاد لا بروتين هاد الماسا سبيسيفيك كاينيز. دونك هاد لي زونتيكور هادي اتاكونا هاد لي ماسا سبيسيفيك كاينيز كي اتاكونا هاد لي ماسا سبيسيفيك كاينيز مش غادي يصرى، غادي هذوك لي ريسبتور ما غاديش يتصنعوا مليح باسكو لا بروتين اللي تصنع فيهم راهي تكون توشي، يعني غادي تصالها ديستركسيون. تما كي لي ريسبتور ما غاديش يتصنعوا دو فاصون نورمال، غادي يكونوا انورمال وغادي غادي يكونوا اناديكوات، تما ما غاديش يصير فيهم استيكوني باسكو ما صراش كونفورماسيون. تما سي بور سا هاد لي زونتيكور سون ديريجي كونتر اون بروتين اسوسيée au récepteur de l'astéconine masse spécifique à 80% environ des formes sans anticorps. يعني لي فورم اللي ما صبناش عندهم هاد لي زونتيكور اونتي ريسبتور لاستيكولين غادي نصيب عندهم دي زونتيكور اونتي ماسا سبيسيفيك كايناز، وعندنا دي فورم سيرو نيجاتيف ما عندهمش كاع لي زونتيكور، ما عندهمش كاع دي زوتو انتيكور. داكور. عندنا ريشيرش بعد كي تولي اش غادي نديرو اوسي كوم اكزامان، يعني دوفون توت مالادي اوتو ايمين خاصنا ندير سيستيماتيكمون دوزاج تاع كاع هاد لي زونتيكور تاع كاع هاد لي زورمون. راح نحوس على لي زورمون اوسي لي زونتيكور لي زوتو انتيكور. حنا نحوس على التيكات والتياساج هادو تاع التيرويد، انتيكور انتي تيرويديان يعني اون كا دو تيرويديت، اف ان اس يعني باش نحوس على لي سيني تاع الانفلاماسيون تاع كيما باغ اكزومبل تيرويديت، فيتامين بي 12، انتيكور انتي فاكتور انترانسيك يعني تاع الاستوما، انتيكور انتي استوما هنا كاينه لا مالدي دو بيرمير، انتيكور انتي اديان، عندنا دي فاكتور انتي نوكليير، فاكتور روماتويد، تيباج تاع اشلا، يعني كاين بزاف لي زوتو انتيكور اللي غادي اتاكونا كاع هادو وقادر يديرونا لا مياستين. على بها خاصني ندير ريشيرش سيستيماتيك الكترونوميوغرافي يعني او ان ام جي، هذا ستيمولو ديتيكسيون ريبيتيتيف. يعني هنا شنو غادي ندير هذا تيست باش نشوف اسكو هذا المرض عنده مياستيني ولا لا. غادي نقعد ندير ستيمولاسيون ريبيتيتيف على باس فريكونس 3 هرتز للنير موتور، يعني النير غادي يكون موصول مع ميسكل. غادي مع الاول تبان البوتونسيال داكسيون في الاو ان ام جي كيما راكم تشوفوا تبان نورمال، بعد مع الوقت كل خطره اشاك فوا راني قاعد ندير ستيمولاسيون غادي تبدا تنقص. دوم ديكريمون دو موان 10% entre premier و 5e، يعني كاين ديفرونس كبيره بين البروميير بوتونسيال داكسيون و 5e اللي يكون او موان بيناتهم 10% ناقص. le cinquième potentiel démontre un bloc de transmission postsynaptique que l'injection ou كي ندير انجكسيون تاع بروستيغمي كيما هضرنا غادي يعاود يطلع بوتونسيال داكسيون. هنا نتاكد بلي عندنا مياستيني، مي لا سونسيبيتي دياغنوستيك تاع الاو ان ام جي ديباس با 50 à 75%. ولكن نجي ندير تيست تاع الفيتاس دو كوندكسيون نيرفوز نصيبها نورمال. ليماجري لو سكانر ولا ليغام توراسيك، كي ندير سكانر ولا ليغام توراسيك راح ليماجري سورتو باش نشوف اذا كان تيموم يعني في تيموس لوج تيميك على ريشيرش دون هيبربلازي تيميك او دان تيموم سوا بينا ولا مالا. بيلون ريسبيراتوار راح نشوف الميزور دو لا كاباسيتي فيتال دو غاز دو سون باش نشوف اذا خاصه ندير ميزو كونديسيون ولا لا. بعد عندي باثولوجي اسوسيي كيما يعني باش لي باثولوجي تاع لا مياستيني اللي غادي يديرونا لا مياستيني سوا افيكسيون تيرويديان 15% دي كا لا بلي فريكونت بسبب افيكسيون تيرويديان. كاين دوطر افيكسيون كيما البوليارتريت روماتويد انيمي دو بيرمير لوبوس اريتيماتويد ديسيميني دو كاع دي مالدي اوتو ايمين اللي قادر يديرونا المياستيني دون 5% دي كا.